أشر لا طلع تعبان، يا تاكسي انت أشر لا طلع تعبان. قومي قومي، عذبتي لي الرجال. اي سود علي. سود علي، شلون تعبتك وياي؟ ما ادري شلون نسيت المسواق. اني هم نسيت. ما اعرف شلون اشكرك انا. هم زين نسيتي المسواق. ليش؟ حتى اشوفك مرة الثانية. اني اترخص. دي تعال تفضل اقعد يم ابويا، خلي اسوي لك استكان شاي. لا لا لا، غير وقت ان شاء الله. اني اروح. مع السلامة. مع السلامة. هلا محمد. شوف محمد، انا راح ابقى بالجريده، عندي شغل، لا يظل بالكم، بس بلغ لابويا. شوف صفحة الهواء. لا لا ما اتاخر ان شاء الله، المهم انت تقول له، اذا ما تقول له ترى كل شوية يخابرني ويتبرني وانا مشغول. يلا حبيبي مع السلامة. عصام، انا اوديها للطباعة. صار. أقول إحنا راح نبقى هيجي، واحد يباوع على اللاخ يدحكي. شحكي؟ كل الحكي طار من عندي، بقيت بس أباوع بعيوني. بعدك مسخن؟ إيه. أنا فكتني السخونة. أنا بعدني. أقول لك أنت إيش رايد من عندي؟ كل شيء ما أريد، كل شيء ما أريد. أنت مو قلتي نروح للسوق؟ هو اللي يروح للسوق يقعد على الشاط؟ زادت السخونة. هاي ايش بيك؟ عندها شقة وياك. شلون؟ خايف من ولدي، أموري مخربطة. يعني إذا تزوجت وين أقعد؟ وولدي شلون؟ خصوصا حمود. وداعتك حمد، عمي كلش متغير، يا عيني شوفه، اسأله، خاف عنده مشكلة. شو أقول له يا عاتكة؟ أخاف يزعل. مرات نص الليل أقعد أباوع عليه، ألقاه قاعد وفاتح عيونه، ويقعد قبلنا الفجر، وحتى نومه قل. والنوب هذا حمود. شلون خرعني اليوم، لزمت اقحه ورا قحه. ليش ايش بيه؟ ما ادري، دقيت على ظهره يلا ارتاح. ايش ماكل؟ يقول صار تماس كهربائي وطلعت ريحه من الوايرات وقمت اقح. اي الكهرباء هالايام مو زينة، ما تشوفين الحرائق منتشرة؟ اي هم صحيح. هلا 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 يابا هلا. ابويا نايم وطارق قالبات بالجريدة وعاتكة نايمة، إذا هاي خوش فرصة واحد يشرب سيجارة. طلع الباكيت، طلع الباكيت، طلع سيجارة وقلب قلب وين غيوان. اخذ نفس صغير مو مثل الظهر، اخذت نفس وقمت اقحقح. يب الشيطان وين الجكارة؟ وين غريب؟ لا والباكيت، والباكيت. حريق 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 نار! احترقنا! شنو؟ لك شنو النار؟ احترقنا. شنو؟ اي دا اسمع عمو وحمود يصيحون. ها شنو؟ نار! طارق طفيها خلينا نجيب مي. همزين امك ماتت وما شافت عملتك السودة هاي، ولا كان ماتت قبل يومها. هي هاي تربيتي إلك؟ بالله لو حارقنا من ورا هذا السم اللي شربته. كنت دائما أقول عنك ولد طيب، بس ما محظوظ. مو معنى هذا تنتقم من نفسك وتشرب جقارة. يا بابا توبة توبة. ابو زياد بشر، اخبار وصال؟ بعدها على حطت ايدك. على حطت ايدي؟ يعني معقولة ما فتحت موبايلها ما خابرت؟ اكيد اكو مشكلة كبيرة وانا ما اعرف شو اسوي. وش تقدر تسوي يا طارق؟ يا قيس على الاقل اوقف بجانبها. شلون تقدر توقف بجانبها وهذا ابن خالتها محاوطها مثل الذيب الامعط؟ قيس هذه وصال مسكينه ما عندها صديقات، بس هذه سعاد. وسعاد ضدك مو وياك. هسه لو اعرف هذه ليش ضدي؟ عوفها، هذه وحده مريضه، كل شيء لا تسويه. مساء الخير. بعدنا ببداية الصبح، ايش بالعجل وصلتنا للمساء؟ قولها بربر، الصبح لو العصر نفس الشي حبيبي، يصير الصبح بعدين يصير المساء ويجي الليل، بعدين ثاني يوم الصبح، والعمر يقضي وطحينك ناعم. حكيك صحيح، بس واحد لازم يقضي عمره بالخير والعمل الطيب. وشلون واحد يعمل خير وهذا فارغ؟ العمل الخير مو بس بالفلوس، صير صادق ويا نفسك، هذا عمل خير. لا تكذب، هذا عمل خير. لا تقتل، هذا عمل خير. الإنسان الفقير تساعده، هذا عمل خير. الرجال الكبير تعبر الشارع، هذا عمل خير. هذا كله ببلاش مو بفلوس. انت سايق لو واعظ؟ كيفك؟ وديني. لي وين؟ لبيتنا وعلى حسابك. ليش يابا؟ مو ما عندي كلها شربت بيها الزقنبوت. وما فكرت شلون ترجع؟ من قهري. ومنو قهرك؟ واللي بقلبي ما اقوله. انت وين بيتكم؟ بالكرادة. لا عاد هسه احنا وين؟ مو بالكرادة؟ صدق اني حولي وذاك بيتنا، والله عبالي بعدنا بالوزيرية. كنتور اللي ما يدري بروحه. الله ينتش العافية بنتي، أقصد الله يرزقك إن شاء الله بابن الحلال. أنا هواية تعبتك، بس نبات أقول لو أموت مو أحسن من هذا العذاب اللي أنت بيه. هذا شنو الحكي بابا؟ أنا لو خدمك العمر كله ما أجازيك. لا بنتي لا، أنا دائما أقول وأندعي اللهم لا تثقلني على أرضك وعلى قومك. أنت ثقيل؟ أصلا أنت أرشق واحد. لا بنتي لا، أنا راح أموت وما مطمئن عليك، حسبالي أشوف جهالك. لا بابا لا تحكي هيجي، عمرك طويل إن شاء الله. بعدين يا بابا هو كل شيء بالقسمة، مو صح؟ يا أخي هسه ايش خسران؟ دق عليها. أنت تشوف هيك؟ دق دق. قيس دق الموبايل. ما أقول لك عندي الحاسة السادسة أنا. شو ما حد يرد؟ أخاف موبايلها بعيد عنها. سدوه؟ يلا مو مشكلة، ما دام دق التليفون فد شوية خابرها. لا عاد ليش تكذب علي وتخليني اقول للحمد تماس كهربائي وانت طلعت مثعول الغرفة بالدخان مال الجقاير؟ كافي عاد عاتكة تقري المحاضرات، مو كافي ابويا البارحة قرا لي محاضرة؟ يا ولا حمود ابو الدقايق، لو حرقنا كان ايش قلت لروحك؟ والله انت اكبر فتاني. وكاني مرت اخوك، يعني مثل اختك واريد مصلحتك. رجعت مني عاتكة، ترى والله من وراك اجيب للبيت. اوف ما تصير لك شعره. انت ما عليك بي، مصلحتي وانا اعرفها. قيس يدوك يفرجها يا صاحب الفرج. الو وصال؟ ايا ما تستحي، ايا ما عندك اخلاق. شو تريد من وصال لك؟ وصال بطلت من الكلية بسببك، بعد لا تخابر، افتهمت؟ الو الو من فضلك ام وصال بس اسمعيني. سدته. كانت السعلوه مو؟ اي هي ام وصال. زين ايش قالت لك السعلوه ام وصال؟ تهجمت علي وقالت لي وصال بطلت من الكلية بسببك. يعني ترزلت. قيس وصال بورطه، لازم اعرف منها كل شيء. زين شلون راح تعرف وظروف اقوى منك؟ ما يصير استسلم بسهولة واترك وصال بوحدها. ليش ماما ليش؟ ليش سويتي ويا الولد هيجي؟ ليش؟ ما اريد يخابر بعد. اي صله بهذا التافه ماكو، فهمتي؟ اي ماما ما يخالف، اي بس مو بهاي الطريقة، ليش تجرحي مشاعر الناس؟ خفتي عليه تنجرح مشاعره، بس ما خفتي على مشاعرنا. خليتينا علج بحلق العالم. بس بعد وبعد شوف ايش راح اسوي بهذا طارق. كافي يا ماما الله يخليك كافي، ضحكتي علي الطلاب بالكلية كافي. ماكو بعد كليه وما راح تشوفين الكلية ما دام اختيارك اعوج. حرام عليك يا حرام عليك، انت راح تحطمين مستقبلي. انت قاعد تتصرفين وياي كأنما انا مو بنتك، حرام. يعني جانا هذا طارق. ابو حميد، ابو حميد، هذا شبيه صاير ما ينتبه لي، مو عوايده. الله يساعده. هسه صعد القطار وياي؟ ها؟ لا لا لحد ايش قلتي؟ ايش بيك بابا؟ كلش ما قلت. والله يا بنتي انا سمعتك تقولين قطار قطار. صدق قطار. يمكن كنت تحكي ويا روحي. والله يا بنتي قبل ما كنت تحكين ويا نفسك، ما تقولي لي شبيك؟ ما بيا شي بابا. تخلي اقوم اسوي لك استكان شاي. تيتي قد بعد نوصل لسوق الشيوخ؟ بعد نص ساعة. بعدني مسخن. أنا هم مسخنة. اي والله. هاي ليش؟ قول لنفسك أنت ليش مسخن؟ اي والله صحيح، أنا هم مسخن. الليلة وباكر ما راح أشوف ريم. روحتي للبصرة راح تصير علي طويلة. هسه بس اريد اعرف شيء عنها. إيه لو تطلع توقف بشباك غرفتها حتى اذا ما احكي وياها، بس اريد اشوفها واطمئن عليها حتى ارتاح. هاي ايش سوت بي؟ اريد لحظة تروح من بالي ما تروح. معقولة؟ ليش الرجال من يكبر هم يراهق؟ لو بس من هو صغير؟ لا لا، يمكن حتى لو كبر. لأن أني كنت قاري قصة اسمها المراهق العجوز، يمكن أني دامر بهاي الحالة. اسم الله. شكرا. شربي. لا أنت أشرب. لا لا أنت أول. ما يصير أبو حمد، أنت رجال لازم أنت تشرب الأول. لعد نشرب اثنين سوا. يلا. 1 2 3. والله تخربط وضعي. ادري هسه شلون شو وقت ابقى واقف هنا. الو هلا بالافراح. لقدات خيس كلش ضايج وتعبان، ما اعرف، احس ما ادري، كلش محبط. ابراهيم يا هلا. اهلا خاله، شلونك؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. فيك تجي عندنا؟ اي هلا بيك، كل الهلا. اي اني خالتك، يعني قابل غريبة. وصال؟ اي وصال موجودة بغرفتها. اي هلا بيك، تعال يلا. شلون اذا اجى ابو حمد وطلب ايدي للزواج وابويا رفض، شلون هاي؟ طبعا هسه راح يقول لي رجال كبير، شلون اموتها الروح غير؟ اي ما هو هذا حظ شريم يسويها البخت. ايش راح ينومني اليوم وابو حمد مسافر؟ احسن شي اروح يم ابويا اجيكه شي يقول ما يقول حتى ارتاح. بابا بابا. ها بنتي. بابا اريد اقول لك فد شيء. قولي. عندي سؤال. اسألي. ها هاي شبيش بنتي؟ اسألي. عندي صديقتي، صديقتي أني عندها مشكلة بابا، وأني قلت آخذ رأيك لأن أنت يعني إنسان فاهم وعندك خبرة بالحياة. أي قولي بنتي. هي يعني هي صديقتي، يعني هي بقدي تقريبا بالعمر بابا، وش اسمه يعني هم كبيرة البنية، وبطريقة الصدفة يعني تعرف عليها واحد رجال وراد يزوجها، يعني تقدم لها على سنة الله ورسوله. يعني شو تقول بابا؟ ما بيش، اذا على سنة الله ورسوله والنية سليمة بنتي ما بيش. بابا بس المشكلة. شنو هي المشكلة ريم؟ مو هو كبير. إذا هي هم كبيرة ماكو مشكلة. مو هو كبير كلش. يعني خلي الفرق بيناتهم 6-7 سنين. أصلا أني من زوجت أمك كنت أكبرها ب7 سنين. لا بابا لا، هو أكبر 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 بعد. يعني ايش قد أكبر تقولي؟ تخابرني؟ إن شاء الله. أقول إيش وقت أجي للوالد؟ كيفك؟ مع السلامة. لازم أشوف أبو ريم وأقنعه، ما دام أني وريم متفاهمين ما أخاف من كل شيء، بس أني تعلقت بيها. شو تسوي هنا؟ ليش شنو يعني ممنوع الوقوف هنا؟ كم مرة قلت لك جوز من وصال؟ اخي منو قال لك انا جاي على وصال؟ بشرفي اذا اشوفك هنا مرة ثانية اكسر رجلك. ارجوك احفر بنفسك ولا تغلط. اغلط وغصبا ما عليك. شيل ايدك لك، تعال شيل ايدك، اسمع لك، شيل ايدك اخي. والله حيرتيني بهذا الحكي. شنو الموضوع؟ قولي لي. بابا بس دقيقة، يعني خليني اوصل لك اياها الفكرة. هي تقول عبالك اني حبايب بشوقه، هم دبدوبه وسمينه، وهم ما عندهم احد، يعني هم هي وابوها هم هيجي. اي المهم اي هو بقدمن. هو بقدمن. سالتني قلت لي هو بقدمن. بابا مو المشكلة تدري شنو؟ يعني انت ما تطلع وتشوف احد حتى اقول لك مثلا بقد فلان هيجي. يعني بقد ابن عمك احمد؟ لا بابا لا، احمد وين وهذا وين؟ اكبر بابا، اكبر اكبر اكبر. تفضيني بقدمن. بقدمن بقد ابو حمد. ابو حمد؟ اي هذا السايق اللي يوديني ويجيبني. بنتي هذا كبير وحسبته داتشه. خير ابني، ايش صاير؟ ايش شكو؟ غير هذا الناقص. منو؟ طارق صديق بنتك. وين شفته؟ قبال بيتكم. وش عنده بالليالي يم بيتنا؟ اسألي بنتك، اكيد هي قالت له تعال هنا، والا جابك قبال البيت. بنتي هسه صعدت لها، نايمة ورايحه بسابع نوم. بعد ايش عنده يحوم قبال بيتكم بنصاص الليالي؟ قل لي لها بنتك مرة ثانية، اذا اشوفها هنا اقتله خلاص. ابو حمد خليتني الليل كله انتظرك بالقاطره، قلت هسه يجي ونقعد نتعشى ونشرب شاي سوا. والله يا ابو محمد تعاجزت. خير خو ماكو شيء. ماكو شيء، صدقني ماكو شيء. ابو حمد وضعك صاير ما يعجبني ونشاطك مو مال الاول، احكي لي انا هم اخوك فهمني. كبر يا معود يا كبر، غيرك واحد هسه متزوج اثنين ورا محمد. معقولة هذا هيك؟ وعيونك أنا كنت بالمطبخ وأنت كنت نايم، أنا شفته وضعه مو تمام، يمكن متعارك. شافك؟ طبعا صار قبالي. ما حكى وياه شيء؟ لا رأسا دخل لغرفته. بس لا صايرت له مشكلة. مو هو شنو يكتب مواضيع صريحة بالجريدة، وهاي السوالف تسبب عداوة. اليوم أنا أشوفها وأسأله. لا فدوى حمد، لا تقول له عاتكة شافتك، لا يروح يزعل، الله يخليك. وهاي القصة وما فيها. والله يا أبو حمد قصتك فيلم هندي. ليش؟ مو حق من حقوقي؟ طبعا من حقك، اتهم رجال ظليت وحيد، والرجال هم يراد له نفس مرة يمه. من ماتت أم حمد لليوم حتى أمل بالحياة ما عندي، بس من شفت هاي ريم حسيت بنفسي وكأنما عمري رجع 30 سنة. روح بفالك ونحن من ورائك. شفت؟ قلت لك كل شيء سوي بالعقل ولا تتهور، وقلت لك هذا ابراهيم فد واحد شراني وما تخلص منه، والنوب شافك قبال بيت وصال وهو ابن خالتها ويحبها، يعني شنو تريده يسكت لك؟ ايش وداك يم بيتهم؟ بس فهمني. قيس انا ردت اشوفها، اطمئن عليها، اعرف اخبارها. وتروح للبيتهم والنوب بنص الليل، يعني هذا ابراهيم لو مخلص عليك بالليل كان منو يمك؟ تفهميني شلون صارت جيته؟ ماما صدقيني أنا ما أعرف كل شيء، ما أدري شيء عنه، لا عندي تليفون، لا أعرف أخباره، والله ما أعرف شيء عنه، والله صدقيني ما أعرف شيء عنه، حتى أنا أصلاً كنت مسخنة وراسي وجعني، راسي دا يأذيني دا يملخني، شربت حباية ونمت، نمت. شلون عنده جسارة يجي للبيت وجماله بالليل؟ إيه لو واحد شافه من الجيران والله شان قلنا؟ لو اموت واخلص من هاي الحياة، لو اموت واخلص منكم، من ابراهيم، من خالتي، من الفلوس والاملاك، كل شيء ما اريد. ودعتك ريم، هي ليلتين، ليلة روحها للبصرة وليلة رجعة لبغداد. بس تدرين ايش طولها علي؟ كلش طويلة. اي والله. اقول لك ريم، سمعي زين، احنا اذا الله سهلها احجز لك مقصورة بالقطار، بس انا وياك، ونقضي شهر العسل بالبصرة. ايش تقولين؟ ريم اشو ساكتة؟ ريم ريم ليش ساكتة؟ احكي جاوبني ريم. اسمعك، دا اصنت على حد شكل حلو، سرحت وياك من قلت لي اقول لك جاسم عيدها بدعتي، عيدها خلي اسمعها. قلت يعني اذا الله سهل علينا احجز لك بالقطار ونقضي شهر العسل بالبصرة. تدرين وين؟ بفندق شط العرب، بس انا وياك. الله شلون ليلة حلوة. وبعدين افرج البصرة كلها، اوديك للفاو وللسيبة واراويك جزيرة السندباد. و شلون؟ تردين حلاوة نهر خوز؟ لا مو هاي السمن. ها حبيبي، وصلت بغداد؟ الحمد لله على سلامتك، نورت بغداد كلها. اي طبعا، بارحة الليل كلي تاني ما نايمة. اي من حكيك القوي. شلون؟ اليوم؟ العصر؟ بعين. اي زين. اي مو قلت لك زين لا تلحق. يلا مع السلامة. شفتي توصل لو بعدين. هلا وعاتكة. هلا وين عيني؟ أقول أبويا ما جاء من البصرة؟ على جاية، ليش تريد من عنده؟ لا هيج ماكو شيء. أقول لك حمود ما عرفت طارق شبيه؟ والله ما أدري. زين ما قلت له شبيك؟ هو أنا أقدر أقول له شبيك؟ شفته متعارك. زين بالليل ما خابر؟ صار له هيجي يعني يومين، اي يومين ما دا يخابر ودا ينام من وقت، اتصور بالزعلين. ويا من مزعل؟ الخاطر الله، ايش قد تسألين؟ انت عبالك تشتغلين بالامن. سعاد يعني معقولة أنت ما تعرفين أخبار هالوصال؟ لك عيني أنت ايش قد تلح؟ مو قلت لك ما أعرف أخبارها، لا تهمني ولا همها. سعود عيني، ابدعت أمك، إذا تعرفين شيء عنها قولي لي. ليش؟ حتى تريح القلب طارق؟ اهو هسه طارق ايش جابه بالنص؟ ادري وصال مو صديقتنا؟ هي صديقتنا، وكل اللي اعرفه عنها راح يبطلوها من الكلية وراح يزوجوها بن خالتها. ابراهيم؟ بعد تاخذ صديقك الحافي؟ اسمعوا، أنا ما أقدر أراوي نفسي، أنتوا شوية روحوا لهناك ومن أشوفه يطلع أتصل بيكم بالموبايل. تأمرني أستاذ. شلون أريدكم تنعنعوا وتنعنع بالشارع؟ تأمرني أمر أستاذ. صار أستاذ. هو هيك وقت يطلع من الكلية، يلا بالعجل. اسمه طارق. لك بسيطة بسيطة طارق، أنت تمد ايدك علي هسه أراويك. قيس أرجوك هذه سؤال بعد لا تسألها أي سؤال عن وصال. طارق أنا اللي محيرني هي ليش حقت عليك وعلى وصال؟ يا أخي هذه وحدة معقدة، أرجوك المهم لا تسألها بعد أي سؤال، يلا. الو. اي هذا طلع هو وصديقه. اي يلا ابوي هذا المتروس، دير بالك يفلت منك. نسيت غراضي هناك شلون؟ طبعا اذا واقع بالحيب ومشلب بالطاسه، دروح انا قدامك ماشي. يلا ماشي. لك هذا طارق. اي هو، يلا. لك شكو شاكر، ايش بك اخي؟ منو قال لك انا اخوك؟ قوم قوم. طارق طارق الحق لي طارق. لك مو هذا ايش تسوي؟ سلامات سلامات، ماكو شيء ماكو شيء، مضربك منو ضربك؟ شيء منو وصلت؟ سلامات سلامات، من اللي يسوي؟ من اللي ضربك؟ زين ليش ومنين ذولا؟ ليش ضربوك؟ ايش قلت لهم واني يا اخي؟ وانا قدرت افتح حلقي راسك الصايدي. يلا سلام سلام سلام. هاي مناظري اللي تنساها. ايش سويتوا اغبياء؟ مو هذا اللي بسطتوه. بعد من استاذي؟ اللي رجع اسمه طارق. استاذ انت قلت من موبايل الثخين. ثخين؟ يا ثولان. كان اتصلت فينا استاذ وفهمتنا. شوف موبايلك، شوف انا كم مرة دقيت عليكم ردت افهمكم وما جاوبتوا. استاذ منين نسمع اذا هي صارت طربقه؟ استاذ خلينا نشلع ترى على الشرطة. نمشي. أقول؟ قولي يا بعد روحي. الحب أعمى لو مفتح. الحب للمراهقين أعمى، وللكبار مفتح، وللعمر الصغير نزوة، وللعمر الكبير عقل. تدري أنا قلبي أبد ما رف لأحد، لا شاب ولا مناصب، بس أول ما شافك رأساً قلبي قام يدق. ليش ما أدري؟ يجوز أني كبرت؟ لأن أني ما أعرف أكذب، اللي بقلبي على لساني. ومن يحكي لساني يبين الصدق على عيوني. تسلم عيونك. وعيونك. أقول. قولي. إحنا اللي دا نسويه غلط لو صح؟ يعتمد علينا، إذا كانت النية صافية صح، وإذا كانت خابطة غلط. زين، نيتك صافية لو خابطة؟ واضحة مثل شمس النهار، وصافية مثل قمر الليل. زين، وش ناوي؟ ناوي على خير. ولدي كبروا وكل واحد خليته على سكة، وأني أريد أتأهل.